أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض ففزع وكل أتوه داخرين ويوم ينفخ في الصور ففزع السماوات ومن في الأرض ففزع في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع.
صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض ففزع وكل أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله صنع الله صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون وهم من فزع يومئذ آمنون
صدق الله